شويه اسئله لازم يكون فيها اتفاق من الاول، او اتفاق دلوقتي حتى، او متجاوب عليه عامه. اولها هو كام مصروف البيت اللي احنا قلناه في الاول. تاني حاجه هل الشخص التاني هيشارك في مصروف البيت ده ولا لا. تالت حاجه هل انا ليا مصروف ولا لا. رابع حاجه ايه البادجت اللي ليه هو يعمل اللي هو عايزه بيه، وايه الفلوس اللي ليا انا اعمل بيها اللي انا عايزاه. للاسف ما عندناش المايند سيت دي، بس دي من اهم الحاجات واللي بتريح بجد اي اتنين متجوزين. وهي فكره ان الدخل اللي داخل لنا في البيت لازم يبقى متقسم، جزء منه على البيت وجزء خاص بالراجل نفسه يعمل اللي هو عايزه. على القهوه كل يوم، يروح يجيب موتوسيكل، مش هيتجوز تاني ان شاء الله يعني، دي مش مضمونه، فانت حاولي تقللي قوي الفلوس اللي خاصه بيه دي. جزء تاني خاص بالست، ان ده بيدي شويه حريه للاتنين اللي عايشين مع بعض، بدل ما نحس بتحكم من طرف للتاني. التحكم ده للاسف بيوصل ان الست بتشتغل وانت مالك اصلا دي فلوسي، لا انا ليا على فكره في فلوسك زي ما انت مالكي في فلوس، ونبتدي بقى نخش في فلوسك وفلوسي وفلوسنا وفلوس الناس كلها. اجاباتنا على كل الاسئله دي هتمنع التدخل، هتمنع المقارنه اللي هو ما انت بتجيب وانا ما بجيبش، تمنع اي خناق ريليتد بالفلوس.